ها ابو السوري، شلونك؟ اليوم ايش قد بالشهر؟ اليوم يوم بالشهر 27/1، يوم جمعة. يوم جمعة، اليوم جمعة. اليوم صيدنا بالدجاج مالي. الحمد لله والشكر. وين الصيد؟ قليلات بس نعمة الله، لأن بهيك وقت الدجاج مالي صعبة. اي صدق صعبة، كلش صعبة، همه مو صعبة هيك. الحمد لله شكر الله رزقنا 7 دجاجات. والله كله double. هذا مشحم مال دوشه. وين حصلت انا ابو ياسر؟ والله اخوي الله ودانا اياها. نيته صافي حسوني. اي والله صدق. نعمة الله، وراح منا هواي الله شاهد. اي والله تكسر راح من عندنا جزء بين 15. راح حرامات والله. بس الحمد لله والشكر، صج مناعم المشكلة. اي والله. هاي الحمد لله والشكر، دام صيدك ابو ياسر وللجميع ان شاء الله. اودعناكم.